يمر العمر بنا ونمر على أفكار فيها ما ينفعنا حين بعقل نختار. الماضي يهدينا خير دروس للعمر، والحاضر بيدينا نهديه حصاد الفكر، والحاضر بيدينا نهديه حصاد الفكر. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا ومرحبا بكم مع حصاد الفكر. حصاد الفكر هو امتداد لبرنامج سابق عملته وهو حصاد العمر. في حصاد العمر كان تجاربي التي عشتها والتي شكلتني، التي شكلت حياتي والتي شكلت أفكاري والتي شكلت قيمي. وبعد أن تطورت هذه الأفكار مع الأيام وتبلورت في أفكار كثيرة، قررت أن أهدي للجيل الجديد، الجيل القادم الذي على يده إن شاء الله النهضة والتغيير، قررت أن أهديهم حصاد أفكاري. وكان الاسم الأول الذي جاءني هو أفكاري، لكنها ليست كل أفكاري، وإنما هي خلاصة أفكاري، هي حصاد أفكاري. والحصاد عندما ينتج هذا الحصاد، هذه الثمار، ثم يأتي الإنسان وينتقي منها، ينتقي منها الأفضل، الأجمل، الأنضج. وهذا الذي فعلته مع حصاد الفكر. الفكر في تعريفي هو إعمال العقل في أمر ما للوصول لرأي جديد فيه. هذا الرأي الجديد إذا كان في أمر سياسي يصبح فكر سياسي، وإذا كان الأمر الذي نتفكر فيه اقتصادي يصبح فكر اقتصادي. وعندما نفكر بشكل عام، لماذا تخلفنا؟ كيف ننهض من جديد؟ ما الذي يعيقنا؟ ما هو دورنا؟ عندها يكون فكر حضاري. وهذا هو أصل هذا البرنامج، حصاد الفكر. قد يكون أيضا من المعاني المهمة التي أبدأ بها أن الفكر هذا قد يكون ليس جديدا بمعنى أنه لم يسبقني به أحد، لكن قد يكون الجديد فيه هو طريقة عرض هذا الفكر. ولذلك أنا أحرص أن يكون هذا الفكر الذي أعرضه لكم فكر معاصر يعيش زماننا، وفكر واقعي نحتاجه في حياتنا اليومية، وفكر للأفراد وللمنظمات، بل الأهم من هذا هو فكر للأمة كلها. لماذا التركيز على الفكر؟ لأن التفكير هو خلاصة تجربة الإنسان. ما الإنسان بدون أفكاره؟ ما الإنسان الذي لا يفكر؟ ما الإنسان الذي ليس عنده فكر يشكل قيمه ويشكل حياته؟ ولذلك أنا أعتبر الفكر هو أهم ما يورث. الفكر هو نتيجة التصورات، والذي هو الذي ينشئ هذه التصورات، والتصورات هي التي تؤدي لهذا الفهم، والفهم هو الذي يؤدي للقرار، والقرار هو الذي يؤدي للمواقف، والمواقف هي التي تشكل أعمالنا وأقوالنا وسلوكنا. هذا الفكر قد يتشكل بسبب التنشئة والتربية في البيت، وقد يكون بسبب التعليم والمدارس، وقد يشكله العلماء الذين نحتك بهم، وقد تشكله بالطبع القراءة، والقراءة هي خلاصة تجارب وأفكار من سبقنا. وقد تكون الأفكار نتيجة للاحتكاك بالأصحاب والإعلام. كل هذا يشكل الفكر، وطبعا يختلف من عمر إلى عمر ومن جيل إلى جيل. لكن الأهم بالنسبة لي، الأهم من كل هذه الآثار التي تأتي من كل هذه المصادر، هو الفكر الذي ينتج عن التحليل، الذي ينتج عن المنطق، عن محاولة استخراج الجديد المفيد الذي ينفعنا في واقعنا. هذا البرنامج هو ليس قراءة قرأتها، وليس أفكار نقلتها، وإنما أنا لا أعرف أين مصدرها إن سألتموني،
فهي تشكلت مع الأيام والسنين، وقد يكون شكلها جملة في كتاب، وقد يكون شكلتها صفعة فكرية من عالم، ما أعرف ما الذي شكلها. ولعل الذي شكلها أسئلة للتفكير طرحتها للذين يتابعون أعمالي وأعطوني آراءهم وأفكارهم، فتجمعت كل هذه في حصاد الفكر. لعله برنامج إن شاء الله تنتفع به، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يعين الجيل الجديد على تشكيل أفكارهم بشكل أفضل، ويعدلوا هذه الأفكار ليساهموا في نهضة أمتهم ورفعة بلادهم. وفقكم الله تعالى في الدنيا والآخرة، وإلى مزيد من حصاد الفكر. ويمر العمر بنا ونمر على أفكار فيها ما ينفعنا حين بعقل نختار. الماضي يهدينا خير دروس للعمر، والحاضر بيدينا نهديه حصاد الفكر، والحاضر بيدينا نهديه حصاد الفكر.